يلا. وين؟ طق. واحد. هلا يا علي، اخطب اخطب انت. يا أخي شو زواج يا أخي يا عم، شو طب انت؟ عصا عصا عصا، علي جاي يخطب، تفضل. يا مساء الخير يا عم نبيل. مساء الخير والعافية. أنا فدالك يا أبو سماح، أبو أسماء، أبو أسماء حبيب قلبي. ايش نصب بنتك اليوم؟ ها؟ ايش نصب بنتك؟ ليش؟ اشتي. تشتي تزوج؟ الموضوع. ايوه. كل شيء، دجاج وكل حاجة، أي شيء تشتي في الجنة عيدوه لك. أبا ضروري دجاجة. كيف ضروري دجاجة؟ وتخزين، لو تشتي قات عيدوا لك قات والكل. ما حدش في الجنة. لا، ولهم فيها ما تشتهي أنفسهم، قال الله هكذا. لا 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 لا. ولكم فيها ما تدعون. لا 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 لا. ليش ما تشتيش تخزن في الجنة؟ يحضرونا. قال ما يشتيش يخزن في الجنة، عيحضروا. ما لا يحضروك. ايش هذا؟ أي حين عتروحوا اليمن؟ إن شاء الله هذا الشهر، الشهرين بالكثير. طولوا طولوا، افتهنوا افتهنوا. بإذن الله. يا عاصم. ها. في أي وقت علي عيطلع في بث مباشر ويفقد مكة ويفقد الرياض ويفقد الكعبة ويفقد المدينة، يقول بس في اللايف اشتي اخرج عمرة، يلا خرجوني عمرة، الطارف عيخرجه. لا والله ما يقصروا الآدميين. الذي بيحبوا خيرات. أكيد والله. يلا اسكه أنا أجرب أنا. يلا اسكه خرجوني عمرة، هيا من عيخرجني عمرة؟ يلا أنا والعيال. هذا فراشي ابني مالك. فراش لا تسيقوا. يا معاهم جوازات. يلا معاهم جوازات، قول لي مش عارف. ايوه معاهم جوازات، كان ما دخلناهم تهريب لا مصر. ايوه. لا يا ولد واحد فيهم. لا لا لا، يا ولد واحد في مصر. يا رب ادخل عمرة وعاد انتوا هانك يا علي. لا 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 لا. يلا اخطب اخطب انت. يا أخي شو زواج يا أخي يا عم، شو طب انت؟ عصا عصا عصا، علي جاي يخطب، تفضل. يا مساء الخير يا عم نبيل. مساء الخير والعافية. أنا فدالك يا أبو سماح، أبو أسماء، أبو أسماء حبيب قلبي. ايش نصب بنتك اليوم؟ ها؟ ايش نصب بنتك؟ ليش؟ اشتي. تشتي تزوج؟ الموضوع. ايوه. غير الموضوع، لا أجي أندع لك قتله بطيبة نفس. حتى في احترم نفسك. ما بش معانا بنات للزواج. أنا كلهم رجال، ما بش بنت. ولا صح ولا هريشة. بنت الصحن ولا هريشة. ضحكتني يا علي. جي نفعل هذا الفلتر ونضحك أنا وأنت. جي نفعل هذا الفلتر ضيقها. بسرعة يا علي بسرعة. أعوذ بالله من غضب الله. ذي الفلتر هذا يا علي، ها. فعل هذا يا علي، فعل هذا، فعل هذا. بسرعة علي كيف عيقع شخصية. الله الله يا علي، الله الله يا علي، ايش الوساخة، ايش الوسامة هذا؟ اسمع اسمع دحشة. غلطة. مش غلطة، الوسامة أنا قلت بس بحرف. الشيطان الشيطان يا علي، أنا محكم. والله. طبعا. أقسم بالله أنك شخصية يا ولد، لو طلع لك سكسوك وشنب عتقع شخصية. ابعد يدك. ابعد ابعد على سب البنات يبسرنك ويقولن ما شاء الله والولد والقمري ويجن يخطبنك بلاش. ما هو هذا؟ هذا من هو؟ هذا من هو؟ هذا من هو يا علي؟ هذا مربع. هذا مسبع مربع. هذا عمار العزكي. العملية الجديدة. هذا عندما أقول لك أشتي رجال مسبع مربع. تعال كذا يا علي. هذا اللبان، هذا اللبان هذا. حشينا على عمار العزكي، يا رب سامحني أنا آسف. عمار العزكي إذا وصل لك الفيديو سامحني أنا أخوك. سامحني، سامحني يا عمار، عمار أخي وحبيب القلب. علي جنن. خلينا نسألك بعض الأسئلة يا علي. تفضل. سمعتوا علي أول ما قال لما قلت له لماذا سميت هذا الرياض بهذا الاسم؟ ما قال. علي، لماذا سميت الرياض بهذا الاسم؟ رياض واحد رياض. طيب، ما هي أحلى رياضة بتحبها في العالم؟ سباحة. السباحة. تقدر تسبح؟ أكيد. تسبح تحت الماء ولا فوق الماء؟ تحت الماء. طيب، وإذا خرج لك تمساح من تحت الماء ما عاد تقول له؟ أنبع الطرح. تنبع إيش؟ والطرح. تطرح لينه؟ لكن التمساح لقفه كبير عياكلك. أنا تفلخ النصين. تفلخ لقفه النصين. إيه. والله ما يفلخك إلا هو، هو قوي. قسم بالله فلخنا نوين. والله إنه يفلخك، والله هو قوي قوي. مع السن الواحد حق الساعة دي. أول ما يقحصك راسك عيفتطر ساع الكرة. هذا ما مغادي. قل لي يا علي، لو قحصك في راسك وافتطر ما عيقع بك؟ عيخرج الدم. أنت ما بش فيك دم. ما في فرق. لا. أنت داخلك مطيط وغساول. ها؟ أقول لك ماشي. أنت داخلك مطيط ما بش دم. قل لي قد خرج منك دم من يوم عرفناك؟ قد خرج منك دم؟ لا، أيوه. ما وقع بك لما خرج دم؟ أنت رجعت أول واحنا مريع لك. لقي خيط كذا وبينغبش بفي لقفه يروح القشافر وين. ما أدري إلا هو حانب. بعدها جلسنا نص ساعة نخرج. قول والله. قول والله. إن أنت مجنون أنت، إن كان عقلك هينه وأنت بتلعب بالملخاخ. ما شاء الله، جد دخل. ما هي أحلى أكلة أكلتها في السعودية يا علي؟ لا. الأيش؟ العشاء عشاء. يعني لحم، دجاج. أكلت لحم حاشي، لحم جمل؟ ماشي. ما أرضى ياكل اللحم الأخضر. والله إنه حالي يا علي، لحم الحاشي حالي، لحم الجمل. هاشم قل. ماشي لا جاء. قد سمعتوا علي بيقلد صوت الجمل؟ أحسن من يقلد صوت الجمل هو، اسكه قلده. أيوه هذا صوت الجمل صح. وصوت المعزة؟ صوت المعزة الضابحة الذي تشتي تطلق، صوت معزة تشتي تطلق كيف هو؟ يا أخي. بنمزح. كيف سكت؟ ما ما. لا معزة تشتي تطلق. علي، معزة تشتي تطلق كيف صوتها؟ ما طلقني، ما طلقني. وصوت المعزة الذي مضيع لابنها كيف بتفعل وهي بتدوره؟ صوت الحصان، صوت الحصان يا علي. قلدكم الله، قد سمعتوا واحد احسن من علي يقلد صوت الحصان؟ قل لي بقى احد بيقلد احسن منك. ماشي. اسمعوا صوت الاسد، اسمعوا. اسد مفطوط. طيب، صوت البهيمة، صوت الحمار. صوت الزرافة. الزرافة. صح. صوت السمكة وهي راقدة. صوت الصاروخ حين يقرح. صوت الرشاش. صوت البصل. صوت الأرنب. صوت الديك. صوت مرته. هذا قد ماتت. قد ماتت مرته. صوت المطر. صوت المطر. صوت الرعد، الرعد، البرق. ليش بيقرح البرق يا علي؟ ليش الرعد يقرح؟ سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم، سبحان الله. بيسبح بحمد الله، صح؟ ايوه. وانت بتسبح بحمد من؟ سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. قل لي يا علي، انت اول واحد عيدخل الجنة ولا اخر واحد؟ انا ادخل الجنة. ها؟ ادخل الجنة انا الثاني. وكم عيقع لك قصور في الجنة؟ ايه خيرات. بزلط ولا بلاش؟ بلاش. للمه بلاش؟ هكذا. للمه؟ لا، مسكين الله. صح، لأن أنت مسكين عيقع لك قصور خير. أحسنت يا علي. أيوه، والقصر حقك الذي عتكون تجلس فيه أين في الجنة؟ في تعز. في تعز. ما بش تعز في الجنة. إيه. والله ما به والله. والله في ثاني. في الفردوس. في الفردوس. في الفردوس، أيوه، إن شاء الله. في الفردوس. جنب النبي صلى الله عليه وسلم. تمام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله. إن شاء الله القصر حقك جنبه إن شاء الله. إن شاء الله. وعيكون يا علي، عتكون تقول اشتي لحمه وما تدري الا وقدي جنبك. واشتي دجاجة. اشتي دجاجة؟ ايوه. عيقع لك كل شيء، دجاج وكل حاجة، اي شيء تشتي في الجنة عيدوه لك. ابا ضروري دجاجة. كيف ضروري دجاجة؟ وتخزين، لو تشتي قات عيدوا لك قات والكل. انا ما خزنش في الجنة. لا، ولهم فيها ما تشتهي أنفسهم، قال الله هكذا. لا، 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 لا. ولكم فيها ما تدعون. لا، لا، لا. ليش ما تشتيش تخزن في الجنة؟ يحضرون. قال ما يشتيش يخزن في الجنة، عيحضروا. ما لا يحضروك. والله ما أدري، جهنم، غلق الله. إنه ما تشتيش تخزن في الجنة، عيحضروك. ايوه. نروح ما حدش عيحضرك. فندق ثاني. ايوه يا علي، ايوه يا علي. من هو اكثر واحد تحبه في السعودية؟ عاصم. وفي اليمن؟ عاصم، طبعا احنا كلنا. في اليمن وفي السعودية عاصم. ايه. في مصر؟ سيدنا النبي الكريم صلى الله تعالى وسلم. قل آمين. حرام انه دعا لي لو ما سنبن شعري، قلدني الله قلاده. انه دعا لي لو ما سنبن شعري. احساسي هكذا ان دعوته مستجابه. الولد هذا عايش في ملكوت الله. كن اغنمه يدعي لكم، اغنمه دعوته حاليه. ايوه يا علي، واحنا والكل نحبك في اليمن، احنا نحبك في اليمن وفي السعوديه وفي مصر والكل. الله يسعدك. ايوه يا علي، دحين قول لي، حين عترجع اليمن قد معك زلط خيرات؟ بإذن الله إن شاء الله، والله أرجع أرسل لك زلط. انا افدالك ما اشتيش، الله انا ايش ارسل لك انا؟ وغرب انا اقول معك زلط خيرات، احنا نشتي تفتح لك المحل حقك. طبيعي. حبيب قلبي، حبيب قلبي، حبيب قلبي، حبيب قلبي يا شرهان، ارحب يا البزي ارحب. هيا قد بيدعمني واحد من آل شرهان من عندنا. ها علي. ها؟ انت داري ما هو لقبي؟ مشو الانسي، انا لقبي شرهان. شرهان، يا شرهان. والله الصدق، انتم عندكم في بني مطر شرهان والكل، وفي إب شرهان، وفي بني مطر، في نهم والكل شرهان، في بني حشاش والكل. في بيت حنبص. عندنا بيت حنبص. في بيت حنبص كلهم بيت شرهان. بيت حنبص في بيت شرهان كلهم، صح؟ إيه. ايوه. احنا شرهان حق آنس. والله علي. ها؟ ابسر السكور حقي، ابسر الان شسلخك. الحق الماء. وفي إب والكل، ايوه. قلت من هذا؟ قلت من علي شرهان. انا شرهان. علي شرهان، ابي علي شرهان الله يرحمه، وعمي علي شرهان والكل، واخي الكبير علي شرهان. انا سرحان، سرحان. انت سرحان؟ هو صدق ما هو لقبك يا علي الجعدبي؟ فتاح. جعدبي متاح. يا علي، ابوك حين تزوج الوالده، اين كنت انت؟ انا والله انا في مدري. وين كان انت؟ اين كنت؟ في بطن امك؟ وكم جلست في بطنها؟ شهرين. شهرين بس؟ 3 أشهر. 3 أشهر. نعم. طيب، وجلست 3 أشهر، وحين خرجت ما هي أول كلمة قلتها؟ الله أكبر ولله الحمد. أول ما خرجت من بطن أمك قلت الله أكبر ولله الحمد. نعم. والكلمة الثانية ما هي؟ ما شاء الله. هذا للمه كنت تبكي وانت نونو؟ ليش؟ مستأجر. مستأجر؟ مستأجر. ها، شي تأجر. وما كان يرضعوك؟ حليب منتهي. حلبة؟ لا، كان حلبة. كيف كان يرضعوك حلبة؟ ما يرضعوش الجهال حلبة. تتمنى يا علي ترجع وعاد انت صغير، تتمنى ترجع طفل؟ ماشي. علي عبده. حبيب قلبي يا شرهان، جعلني فداك. 5000 يا منعه، خلونا نقرشه. يوهو يوهو يوهو. سرحتك يا علي، لا ينفعنكش الاربع الجولات اللي فزت فيهن، هؤلاء كلنا احكام عادية. بس ما شفعل بك ذا الحين. نحمي البث يا عاصم، نحمي ابوها الان. ايوه، ايوه. ايوه، نحمي ابو اللايف الان. ما حدش عيكبس عندك. ما حدش عيكبس عندك، لا تفرحش. تعالوا كلهم. كم قد التكبيسات عندك يا علي؟ 270 ألف، وعاد احنا فتحنا. أنا 207، ما شاء الله. يلا هي، يلا هي يا الله، 5000، توصل 5000 يا عيال، باقي شوية. ساعدوا شرهان، وقفوا مع شرهان اللي منعكم. يلا خلونا نوصل 5000. نخلي علي الآن يقوم يبترع، يبعد النعسة هذا الذي داخله. حبيب قلبي يا شرهان، أنا فدالك. ارحب. يماه، وبهو يهزمني. ارحب يا ابو ذر. وبهو يهزمني. وبهو يهزم بالجحفلة، بنا شم جحفلة. بنا شم جحفلة. هو القعلة الأول. بنا شم جحفلة يا عيال. جحفلو. ارحب يا عبدو، حياك. يا الله وفوز الاستاذ نبيل، يا الله حيا. وفوز الاستاذ نبيل، يا حيا. الله وفوز الاستاذ نبيل. حيا بعمهم كلهم، حيا. جحفلوا علي، جحفلوا علي، جحفلوا. أيوة، أيوة، علي. جحفلوا علي. 5000 يا من، انتبهوا انتبهوا انتبهوا، لا تضيع الجولة، لا تضيع الجولة. 5000. يا استاذ نبيل، انا الوكيل هانا، انا الوكيل حقك هانا، اسلخه. يا قهر قلبي، يا قهر قلبي، يا شرهان، يا قهر قلبي، ضاعت الجولة، قرحت جو. يا استاذ نبيل. ها. انا الوكيل حقك عند علي، اكون انفذ لك الاحكام، اسلخه. ايوه، لكن اسلخ السلخ السلخ. لكن قالوا قدو سمخ، ما عاد بيبكيش. ما بيبكيش، صح ان قلبه قاسي بس جسمه مطاطي من اللبة. اسكت، دغدغه دغدغه في اسغانه، خلينا بسرعة يضحك. هو ذا الدموع في عيونك قد عيبكي حين هزمته. هذا دموع التماسيح. دموع الفرح. اسكت يا علي، دموع التماسيح. دموع التماسيح. 10 مرات بعد. يا أخي. ايوه يا علي، الحكم الاول، الحكم الاول يا علي. ايوه. تقوم ترقص اجنبي، ترقص انجليزي سعما مايكل جاكسون. ارحب يا VIP، ارحب. ارحب يا عفاية. يا عصام. ها. اسمع الحكم، اسمع الحكم. يقوم يرقص سع مايكل جاكسون، يرقص مثل مايكل جاكسون. لا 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 لا. يرقص. يا غار، خلينا اجابه. الحكم الثاني. الحكم يرقص انجليزي مثل مايكل جاكسون. الحكم الثاني يرقص، قال لك انجليزي، يرقص اجنبي. الحكم الثاني يمشي على يديه، يمشي على يديه في القاع، يركز رجله طالع ويمشي على يديه. ايوه. الحكم الثالث، الحكم الثالث، الحكم الثالث. ايش؟ اختاروا لي الحكم الثالث، ما هو؟ ايوه. الحكم الثالث 20 مرة ضغط، 10 مرات ضغط. ما اديتش 5000؟ شو صار؟ خلاص، خمس مرات ضغط، يلا. لا عليك حظك. خليه يرقص مثل مايكل جاكسون يا عاصم. يا ها، خله ضغط ضغط بس. انتهى مكة. يرقص اجنبي، خلينا. انتهى. شلوك يا عاصم، مش انت فاهم. اما الان علي جعدبي عيفعل الضغط خمس مرات. مد رجلك هيا يا اخي، عجز انا. بيضحك. يلا. وين؟ طق. واحد. هذا يا علي شوفك. نزل صدرك، يلا ارجع. ضغطت الجدار يا علي، ضغطت الارض. ها علي. ها؟ ضغطت الارض امانه. ما شاء الله، من علمك القوة هذه؟ من؟ لا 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 لا.